ألف سردة وسردة معي أنا لقمان ديري. هكذا حدثنا هردبشت. التسكيتة. شيء ما ينق نقا في رأسك، في جسدك، في روحك، في مخك، وعليك أن تسكته لأنك مشغول بأمر أهم، كأن تكون في غمرة عملك وذروة أشغالك وينق بطنك الحبيب عليك فتسكته بسندويش على الماشي كما يفعل المشغولون عادة. لا يمكنك أن تخلق جوا احتفاليا وطقسيا، فأنت الآن مشغول ويحدث أن تتابع عملك فتنق حبيبة الروح والقلب المجروح على سماك وتطلب منك الحضور فورا، ولكنك لا تستطيع الحضور حقا فتسكتها برسالة حب على الموبايل. فإذا لم تسكت ولم تمشي عليها النصبة فستضطر إلى إسكاتها بوعد بهدية أو مشوار. فإذا لم تسكت فربما تسكتها بأحب شيء على قلب الفتاة عندنا ألا وهو الوعد بالزواج. فإذا لم تسكت فإنك مضطرا وآسفا ستتزوجها. تسكت الجرح بالبن أو بالخياطة أو بالكي على اعتبار أنه آخر العلاج، وتسكت صراخ الطفل الببو بالحليب، فما إن يرى الببو ببرونة أمه التي تخرجها من تحت ثيابها في منطقة الصدر حتى يبتهج ويطبق بشفاهه الجميلة ويغرف ما تيسر من علوم الحليب مصدرا أصوات التلذذ المحببة. ولا يبتهج الأطفال فقط ويسكتون في حضرة الببرونة، بل ويسكت الكبار أيضا ويفغرون الأفواه، لكن للكبار شؤون مختلفة عن الأطفال فهم طماعون، فالببو يحب الببرون المفردة بينما الكبار يحبونها بصيغة المثنى، ربما لأنهم شاطرون أكثر بالإعراب. تسكت المعلم بكذبة تقول له أن جدك مات للمرة العاشرة، فإذا لم تسكته كذبتك وكشف أمرك وراجع سجل أحوالك المدنية وعرف كم مرة قتلت جدك كي تنجو من الصفعة صفعك. وتسكت زوجتك باللحمة والرز، فإذا لم تسكت بتسكت بسيران عائلي مميز، وإذا لم تسكت بتسكت بسهرة حب منفردة ورومانسية كما في أيام زمان. فإذا لم تسكت كان الإقشاط هو الحل الوحيد، وإذا لم تسكت وهي تحت القصف طلقها. تسكتين زوجك بأناقتك وحلاوتك وجمالك، فإذا لم يسكت وبقيت عينه جوعانة تسكتينه بالطعام وتخترعين له أطيب ما يمكن من فنون الطبخ. فإذا لم يسكت بتسلمي أمرك لله وبتقضي حياتك طبخ ونفخ وتربية أولاد، يعني أنت اللي بتسكتي. فإذا لم تسكتي ولم يسكت فعليك بالحبيب البغيض الطلاق. تسكت الكلاب بعظمة، فإذا لم تسكت تسكتها برفسة، فإذا عضت تسكتها بالعصا، فإذا لم تسكت تضطر إلى أن تتركها وتكمل المسير. تسكت الجمهور بخبر عاجل، تسكت الجمهور المعادي بهدف في مرمى فريقه، تسكت كارهي الجمال بأجمل ما عندك، تسكت القلب بالأحلام لأنه تسكيتة القلب غير متوفرة إلا بالأحلام. عنهم عنهم يا شباب. هكذا حدثنا هردبشت. كنتوا عم تسمعوا لقمان ديركي بألف سردة وسردة عهوى راديو سوريالي.